هاي بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ هاد الفيديو خصيصا للامهات. بغيت شي حوايج اللي انا دوزتهم وبغيتهم سواء يديروهم سواء شي حوايج ما يطيحوش فيهم. هادو الامهات الجدد، عرفتوا هاد الفيديو راه ما كاين لا دخل لا والو، واخا هو اول فيديو في القناة ديالي، ولكن غادي نزرب حيت هاد الفيديو الا درتو حطيتو لكم. درت معايا بنوتي mood زوين، نزرب داكشي علاش ما غاديش نطول عليكم بزاف. هاد الفيديو غادي ننصحكم يعني شي حوايج اللي مهمين هما اللي خاصهم يكونوا عندكم، بلاش داك خاصني هادي وهادي وشي حوايج هاي كتشريهم ما كتستعملوهم ما والو، فهمتي؟ يعني شي حوايج ضروري خاصهم يكونوا عندك من زياده، يعني من زياده. بنتي دابا تقريبا عندها طالعه في 3 شهور، يعني غتحتاجوهم وغادي ينفعوكم. ومن بعد انا نيت شحال من حاجة جربتها وعاد لقيت بان هذه هي اللي مزيانه وهذه هي اللي تصلح للتربية. اوكي، اول حاجة غادي نبداو بها هي الحوايج. اول حاجة غادي نبداو بها هي الحوايج. كيف ما كتشوفوا هنايا الفوق راه حوايجها هنا الفوق، وهذاك الشيء ديال الاخرين les couches، pommade ديالها، المهم داكشي ديال الدواء كلهم مجموعين هنايا. دابا نوريهم لكم، ماشي شي حاجة كثيرة، وداكشي نيت اللي خاصو يكون عندكم تقريبا. اول حاجة قلت لكم نبداو بالحوايج. علاش؟ ما تكثروش الحوايج بزاف، ما تكثروش. شتي هذوك الحوايج اللي تما هما واحدين، يلاه يلاه صبنتهم وطويتهم دابا. شتي دوك الحوايج اللي تما حيدت منهم ال double وما عرفت شحال، دغيا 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 تيكبروا عليهم، تيصغاروا عليهم الحوايج، هما اللي كيكبروا تيصغاروا عليهم الحوايج. ما تكثروش الحوايج. ونصيحة ما تشريوش ال zéro. ال zéro يعني من ال zéro لهذا، شريو من واحد، بداو من واحد 3 شهور. هذه في الزياده، فاش يلا اول مرة غتشريو بداو من هادشي اللي غنقول لكم انا، يعني نصيحتي انا. خديت ليها شي لبسات من ال zéro، وجاو شي لبسات ديال ال zéro لبساتهم مرة واحده، وشي وحدين عرفتي ما عمرها لبساتهم، جمعتهم. ملي انا كنجي نجمع هذه صغارت هذه صغارت، كنلقى بان هذه ما لبساتهاش، ما عمرها لبساتهم. حاجة ما تكثروش من الحوايج، خصوصا هادو. بلاتي نوريكم، خصوصا هادو. انا يلا كنطوي في الحويجات، خصوصا هادو، عرفتوهم؟ هادو دغيا تيكبروا عليهم. عرفتي دابا غنلبسها انا هذا صبنت ومحال واش غادي نعاودو نلبسو ليها، حيت كنحس برجيلاتها ما مسرحينش مزيان، فهمتي؟ يعني خذهم شوية كبار باش يسرحوا رجيلاتهم، حيت كنحس ملي كنلبسها شي واحد صغار عليها كنلقى دغيا ما كنلقاها بانها ما جابراش الراحة ديالها فيه باش انها تسرح رجيلات. والدراري الصغار ما كيعجبهمش داكشي، كيبغيو رجيلاتهم يديروا بهم، يلعبوا بهم، يطلقوهم مزيان. الحاجة الثانيه، انا راه بنتي حدايا شوية غتكسيري شوية غديماري ديماري تيماري. انا راه ام حمقى، ما علينا. غتردوا البال الفلتر، دايرة واحد الفلتر شوية ولا جيت نبان لكم بوجه الحقيقي مشكلة. راه عرفتي كي دايرة واحد les cernes، واحد النعاس ما هو نعاس، ما نقولش لكم. المهم ça va بخير الحمد لله، زوين داكشي واخا هكاك، الامومة زوينة. هانتوما هادو كثروا منهم، شريو منهم بزاف، فهمتي؟ هادو كيتوسخوا بزاف، خاصكم كل خطره تبدلوا ليهم. انا ما كنبدلش بنتي بزاف حيت هاد الوقيته ديال البرد كنحاول éviter انها. وشنو اللي غيخليكم تبدلوا ليهم؟ الا les couches خرجت ليها شي حاجة بحال هكا. انا كنتفادى انها نخلي، عرفتي اللي كيقولوا les couches، انا بالنسبة ليا اللي كيقول لك les couches كيخرج داكشي وهذا وهذا، عرفتو؟ انا مرة واحدة اللي باش عرفت انها les couches اللي خرجت ليا هي انني خليتها ليها داكشي باش لقيتها فازقه في ظهرها وكلشي. اما من بعد كنحس براسي واحد شوية هذا راه تنقيس les couches، راه صافي راه خاصني نبدلها، كنبدلها لها صافي ما كيخرج حتى شي حاجه. Les couches اللي كندير ليها غادي نقول لكم بطبيعة الحال، نوريكم. هذا ملي خرجت من السبيطار وانا كنديرو لها رقم 2. بغيت نوريكم باكية اخرى. هذا هو، هذا هو اللي كنديرو لها رقم 2، ما عمرها طابت. نقدر ما نكذبش عليكم نقول لكم مرة واحدة اللي طابت، مرة واحدة طابت. ولكن شنو ال plan؟ انا درت لها شحال هادي في الاول، زعما في الاول عندك سيريو. انا اموره، انا زوينة، عارفه بنيتي شوية ورجع. ايوا حنا راه ولينا كنعرفوا ماما، ولينا كنشوفوا كنميزوا هادي راه ماما وهادي ماشي ماما. دابا شاتني كنهضر في التليفون، زعما جمعي معايا انايا، علاش ما كتهضرش معايا؟ تقلقات ياك مامي فيها الناس. ما علينا، ما عقلتش فين خليتها. بخبركم الذاكرة كتولي ضعيفة ملي كتولدوا، وملي كتحملوا كتولوا مطمسين، كتولوا ما عرفتش كاع ديك القفوزيه اللي كانت عندي، وديك انني عارفه وداك، عرفتي راه كنبقى بحال هكا، ما وكنسى بزاف. ما علينا، قلت لكم على les couches، قلت لكم فاش اول مرة طابت ليا كنت درت لها واحد البوماده لا علاقة. ملي جيت سولت عليها فيها واحد المادة ما تليقش للدراري الصغار، ما عرفتش واش نوريها ولا لا. الا عارت شي حاجة ما خصنيش نوريها، ياك عيد عيوني ما خصنيش نوريها. المهم غنوريكم الحاجة المزيانه هي اللي ديروها وما قادنين على شي حاجة اخرى. ما علينا. من بعد شنو وليت كندير؟ وليت كنرد معاه البال من داك النهار اللي طابت ليا فيه، وديك البوماده حيدتها ما لقتش ليا، شريت داك بيبانتين يمكن سميتها بحال هكا، دابا نوريها لكم. هذيك هي اللي رحماتني. كنديرها ليها من داك النهار، ما عمرها طابت ليا. كان ديك الساعة البرد، المهم راك عارف من البرد اللي داز، كان البرد قليل فين كندوش ليها، وقليل مرة فهمتوا. اما دابا في الشهر الثاني ديالها عندك ملي كتقضي حاجتها ضروري كنوضيها، ضروري كنجيب بانيو صغير كندير فيه الماء دافي، وكنجيبو ندخلو البيت وكنوضيها. فاش كتكون ما دايرة حتى شي حاجة وهذا صافي عادي، كندير ديك ما كنوضيها ما والو. المهم هي باش اننا نتفاداو انها تمشي طيب لينا ولا شي ميكروب ولا شي حاجة، ضروري البنات ملي يقضيو غراضهم الحاجة الكبيرة وديوهم، من الاحسن وديوهم، ترتاحوا تهناو. علاش انا شنو ال système اللي كنت غاده معاها به؟ عرفتي راه عندي لا ما يتعاود ونطول عليكم. شحال دابا؟ 8 دقائق. ويجري كثرت. اليوتيوب قال لي بدا غير بشي 10 دقائق بعدا، واش بقى لي انا باقي ما وريتكم والو. ما علينا، ما كاين ما يتقطع، زعما نقطع ولا شي حاجة، ما نقطع والو، ما عنديش الوقت. ما علينا، قلت لكم ال système اللي هذا بحال دابا كنتفادى انني طياب ولا شي حاجة تبكي ولا شي حاجة، كنضيها ما كنخليهاش زعما انني باش نكون مرتاحة لا بكات ولا شي حاجة، يعني ما كاينلاش تبكي، هاي بكا غير الجوع، غتبكي غير الضاع، صافي كنكون مرتاحة يعني الحمد لله. حيت بعض المرات كاين اللي كيبكوا لهم وليداتهم الصغار ما كيعرفوش مالهم، واش طيب عليها، واش هذا واش هذا، ما كيعرفوش. عندك انا العنق ديالها خايفة منه، هذاك كنيطواييه فويطار تاطبه الماء دافي، كندير فيها كشويه الماء دافي وكنمسح لها عنقها بشوية بشوية بشوية، كيتجمع الحليب كيتجمع الزغب، كتلقاو العجب الخمله. هنا عندكم العنق وعندكم هنا هذا بلاصة، حيت واحد شوية يبداو يرضعوا صباعهم وداكشي، ردوا لهاد البال. عرفتي ملي تحلوها تلقاو واحد التنيو مجموعة الخمله هنايا، ردوا البال. هادشي طبيعي، اول وحده طبيعي، يعني ما عارفاش وداكشي طبيعي انها زعما ماما جات لقات لي صباعها هنايا، انا ما عارفاش، دابا عارفه. طبيعي انه غادي في الاول ما غنكونش عارفه. قلت لكم هاد البلايص وعندكم الحنق، انا كندوي لكم هي شي نهار يبكي وانتم ما عارفينش وهذا، حاولوا تفاداو العنق. وهنايا بيطان تحبس لي الفيديو، عاودتو من الاول. ما عرفتش انا واش تيبان ليا بحال طالقه شعري، ولكن انا ملي جيت نشوف الفيديو لقيت راسي راه مريشه. ماشي مشكل امومه. شنو كنت كنقول لكم؟ قلت لكم تفاداو العنق ديالهم. واش هاد الفلتر هو اللي كنت دايرة قبيلة؟ هذا بان ليا لا علاقة. ماشي مشكل، دوزو دوزو دوزو، ما ديوش عليا. قلت لكم العنق ديالهم كندير لها، انا كنمسح ليها، كندير لها ديك البوماده باش ما طيبش، حيت راه تلقاو انا بحال شي خطوطه حمر بحال طايبين، كندير لها غير شوية ديك البوماده باش ما تمشيش طيب ليا ولا شي حاجة. قلت لكم وبيطانهم ملي دوش لهم مسحوا لهم ودير لهم حتى هنا راه كيطيبوا، شي نهار يبكي ولا شي حاجة ما تعرفي شنو كاين، ومسحوا راه كيتجمعوا حتى هنايا شي حاجة تلقاهم مجموعة ما عرفتش داكشي. المهم مسحوا حموضه ولا ما عرفتش، المهم مسحوا ليهم. انا هاد البلايص اللي كنركز عليهم خلاص. دوك الصبيعات من هنا مسحوا ليهم هنايا، وراه وديناتهم ضروري تا هما تلقاو شي حوايج تمسحوا ليهم. كنشد هذاك العود ديال الودنين وكنفزقو وكنبدا نمسح هنا اللور. راه تلقاو واحد الفيديو صغير دغيا تلقاوني ملي كنمسح ليها هنايا وهنايا. المهم هاد تلقاو داكشي. عرفتي شنو؟ طولت في هاد الفيديو، غنزرب عليكم نوريكم داكشي، نوريكم دابا. خصني نوريهم، نطول عليهم انايا، ما عنديش مع التطوال. يلا OK، انا لقيتوني انا راه المهم مرون هادشي شوية، ماشي مشكل. لقيتوني هادي البلاصة فين كنطوي الحوايج، حيت انا باقا كنطوي هنا الحوايج، ها هما راه كنقاد هاد البلاصة وداك. وهنا فين جمع عليها داكشي ديالها وهذا. ايوا الفيديو صراحة في الهضرة ديالي كنت بديت لكم، خصني هكا ندير الاضاءة، كنت بديت لكم انني خصني نوريكم les produits اللي هتستعملوهم من الزياده وما تخافوش منهم. les lingettes اش غنقول لكم؟ هي حاولوا تبعدوا منهم قليل، الا استعملتهم خرجتوا برا ولا شي حاجة استعملوهم. ولكن فين كنستعملهم انا؟ هذا خديت واحد اخرين ما نسميهمش، كنخاف ما نسميهمش. خديت واحد اخرين ما اضاءه ما توزاش، ما عرفتش واش كيبان لكم ولا. هذا اللي جاني جاها مزيان. واحد النهار مسحت لها واحد les lingettes في عنقها. ما تمسحوش في دوك البلايص، ما تمسحوا لهم لا وجههم ولا حتى شي حاجة. شتي هذا ما تقربوش لهم. قلت لكم الا تحزيتو خرجتو برا ولا هذا ولا بغيتو تمسحوا لهم ما مساليينش بالزربه بزاف، تقدروا تمسحوا لهم فاش كتبدليها la couche، ولكن ماشي تلقاي دايرة غير pipi، ماشي دايرة شي حاجة. المهم هذا غتلقاوه في بيم، هو اللي جاني الحمد لله، حيت الا جيت نشري عاوتاني هذاك ب 70 درهم ديال ما عرفت شنو فيه water ولا زعما غير الماء، عرفتي شحال خاصني؟ هو راه ميزانيه. المهم انا هذا هو اللي غتلقاو في بيم 10 دراهم قيل je pense. بوماده اللي قلت لكم ها هي هذه هي البوماده هذه الصغيرة تقريبا 50 درهم، 49 هي ديك 50 درهم، والكبيرة 110 درهم. الكبيرة الصغيرة دغيا تسالات ليا، ولكن هذه الكبيرة واخا 110 درهم ولكن راه دات ليا، راه شريتها من الاول وهي باقه، راه باقه. نتوما انا راه حاطه هنا مرة مرة كندير الفيديو، مرة مرة كنمشي عندها كنسكتها، ولكن الا بقات خطره ما نعقلش عليكم، غنمشي في خطره. المهم هضرنا على البوماده ديال الطياب اللي غتهنيكم الطياب. خصني ندير بحال هكا الاضاءة، ولا ما عرفتش هاد الفلتر ولا ما عرفتش هادشي ولا شي حاجة دايزه في هاد التليفون. دابا درت الفلاش. المهم دابا شوية هاد اليدين ما ماشي بهم زرقين، ما علينا. قلت لكم ماشي مشكل، قلت لكم هذيك البوماده اللي جاتها غالية خديها هادي، نقدر نقول لك تاخدي هادي، هادي حتى هي ما درت لها حتى شي حاجة، هادي خديها ما درت لها والو الحمد لله والماتها، ولكن ما كنكثرش ندير مرة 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 مرة. اما الاخرى هي اللي سبحان الله كنرتاح ليها، هادي ما عرفتش هي رخيصة ولكن مزيانه حتى هي تصلح للدراري الصغار. les couches راه هضرت لكم كندير لهم هادي نمره 2. هاد les produits هادو واش الا ما خصنيش نوريهاك قبل ما تاخذوا التخربيق، هادشي ما تاخذوهمش لهم دابا. وفي عنقها قالوا لي زعما طيب لك ولا شي حاجة، قالوا لي دهني زويته وداكشي، درنا لها زويته وداكشي، ولا غد لي واحد الحبوب صبح ليها في عنقها واحد هذا. بعدو من هادشي، بعدو من، بعدو من الروائح، بعدو من هادشي، بعدو من هادشي كامل بلا ما ديرو. الدراري الصغار بلا ما ديرو واحد الريحة ما شاء الله عطاها لهم سيدي ربي فنه، بلا ما ديروا لهم هاد الروائح وهادشي، خليهم تيكبروا استعملوا شي حاجة. اما انا قلت لكم هذا ما كنستعملوش. والو والو، صافي كنخلي بنتي طبيعيه، ما كنزيد حتى شي حاجه. انا كنصحكم. المهم هذا راه ضروري تا هو تحتاجوه. هاد القويلبات شريتهم. علاش شريتهم؟ شريتهم على ود ال vaccin، فاش كدير الجلبه كندير لها هاد القويلبات. اصلا ضروري غادي يخرجوا لكم هاد القويلبات. هادي الترموسه صغيره، الا كنت خارجه خصني نخلي يدي بحال هكا. الا كنتو خارجين كديروا فيها الماء طيب، حيت انا ما كنرضعش طبيعي، كنرضع اصطناعي هادي، ولكن ما كتشدش ديك السخونيه بزاف، زعما تخلي واحد المدة طويلة وداكشي ما كتشدش السخونيه بزاف. المهم كنديباني بها، خديتها حيت صغيره. الا جيت عاوتاني نخرج داكشي بزاف وهذا، كنت كنخرج بواطه ديال الحليب، ما كاينلاش، كنشد غير هادو. هادو راه كيتفرقوا. كنت عارفه راسي غادي نرجع بكري واحد مده صغيرة وغادي نرجع، كندي وحده. كنت عارفه راسي خايفه، انا ديما كنخاف، تنقول بنتي تبدا تغوت في الزنقة ولا الجوع ولا شي حاجه، كندي جوج. كنت معطلة راه كنديهم كاملين، كنعمرهم، تندير المعالق وكنعمرهم. ايوا هاد الصويك، هذا ال dossier ديالها. ايوا هاد الصويك هو اللي تا هو نفعني. علاش نفعني؟ حيت هذا الاغلبية حوايج خديتهم انا، خديتهم من راسي، ما خديتهم من راسي. قلت اميمة البنت تخنق ليك، يضربها البرد، بحال هكا. كنت كنخاف، كنقول ضروري يكون عندي هادشي باش بلا ما نصدق مع ديك البنيته وداكشي وما كيعرفوش يتنفسوا. وهذا بغيت نوريكم، خاصني ندير فيديو واحد اخر حيت هذا راه طويل طويل. واش نفعتكم ولا ما نفعتكمش ما عرفتش. المهم رانا درت اللي عليا، حاولت. المهم امهات زوينات، حاولت انني نختصر، ولكن والله عندي شلا ما يتقال وشلا حوايج غادي ينفعوكم. انا كنهضر على الامهات البساط اللي على قد الحال، ماشي داك كثرة الشريان وكثرة انسان، كل واحد وكيمشي على جهده. المهم انا في هذا الاخر ديال الفيديو بغيت نقول لكم انا غنزيدكم الجزء الثاني باش نكمل لكم داكشي اللي في ديك اللي في la trousse وداكشي. غير نتوما خليو لي تعاليق، شنو باغيين تعرفوا، شنو باغيين نقدر نهضر لكم على الحماله ديالي كيفاش دازت، الولادة ديالي، مع انه انا خوافه بزاف، خوافه بزاف. نقدر نقول لكم شي حوايج اللي ينفعوكم، بحال اللي كتخاف بحالي نقدر نفيدها. المهم خليو لي les commentaires، اي حاجة بغيتو تعرفوها انا ما غنبخلش عليكم، اي حاجة غادي نجاوبكم عليها، soit vidéo soit في les commentaires. المهم اسمحوا لي على هذا اول فيديو ما فيه لا مونتاج لا والو، ولكن نتوما غتعذروني، soit لي يلاه اول والده وداكشي، soit لي يلاه غتولد، راه غتحس بيا من بعد انها ما كاينش الوقت ديال المونتاج، ما كاين حتى شي حاجه. انا بغيت نكون معكم عفويه، هضرت معكم بطلاقتي بكل شيء. ما عرفتش شنو كنت باغا نقول. المهم الفيديو الثاني هذاك ضروري غادي نكمل لكم داكشي اللي قلت لكم تما، غادي نكملو لكم وغنزيد شي حوايج اخرين تا هما خاصكم تشريوهم ضروري. وانا مازال خاصني شي حوايج خاصني نشريهم دابا تا هما غنقول لكم هتحتاجوهم. والفيديوهات الاخرين اللي قلت لكم على الحماله وعلى الولادة كيفاش دوزتها وداكشي، بغيتو ندير لكم فيديوهات اخرين غير قولوها لي في les commentaires، اي حاجة بغيتوها خليوها لي في les commentaires. ما تنساوش تابوناو في القناة، ولا كتعرفوا شي وحده مخلوعه في حالي كتخاف في الحماله ديالها في داكشي، بارطاجيو معاها القناة ديالي غتنفعها، كونوا اكيدين. مرحبا عليكم وشكرا بزاف لاي واحد غادي يخلي لي commentaire زوين.